انا حابة ادخل وياك في تحدي بسيط، عادي عندك؟ انا احب التحدي. حلو. بما انه انت اليوم تحب التحديات، انا عندي كلمات، لكن هذه الكلمات لا ملحنة ولا يعني مطروقه ولا يعني جديدة. مغنية. يعني. جديدة. انا حاقول لك انه انت تلحنها بالوقت الحالي وايضا تغني لي اياها بصوتك، نسمعها. هي صعبة بس راح اسويها. okay، خاطركم. هاي الكلمات يمك وشوف لي اياها. شوف النظارات شوي، يعني الكتابة. انا لازم كان يعني قلت لك اياها، بس انا حبيت انه تحسها انت. إيه، okay خلينا نشوف. مشتاق لك اني يا نصفي الثاني، يا عشقي ودماني، بس نظرة من عينك تسأل علي وينك، أتعب أنا بدونك يا مدمر أحوالي. حلو حلو الكلام. هو الموضوع صعب ترى، مو سهل، بس يعني احنا دخلنا بتحدي بعد خلاص. مشتاق لك اني يا نصفي الثاني، مشتاق لك اني يا نصفي الثاني، يا عشقي ودماني، مشتاق لك اني يا عشقي ودماني، مشتاق لك اني، مشتاق لك اني يا نصفي الثاني، يا عشقي ودماني، مشتاق لك اني يا عشقي ودماني، مشتاق لك اني. الله. حلوة؟